وحده قالت لك جاني ضغط في العيون وقمت بتحليل التيساج، لا جاني ضغط في العيون وملي مشيت لعند الطبيب جبر عندي خلل في الغده، ومنين خديت بقى تشوف اختصاصي، ومنين شفت الاختصاصي عطاني واحد الموعد ديال شهرين واش ما نخافش. ما فهمتش هذه، ما قالت واش دارت تيكات واش دارت تيساج. ضغط في العيون ما فهمتوش، حتى ملي تيكون افراز في الغده الدرقيه تيكون افراز كثير وتيشوف لا مالادي دو بازو، تيكون العيون تيخرجوا من بلاصتهم. الحالات هذه تنطلبوا غير تيساج، كاع ما تنطلبوا كاع بعد الفحص ديال الاشعه، ما عندناش واخا بحال دابا شكات بان عندها ضغط في عينها وتتحس بعينها خارجين من بلاصتهم وتتحس براسها ضعافت وقلب تيزدح وكلها تتقعد والصدمه، دير بعدا غير التيساج. الا كان التيساج نورمال هادشي راه ما عنده علاقه بالغده، اما التيساج هو اللي تيحكم، غير كيبان لك الكذاب ولا نقلبوا لواحد. حنا ملي تنقلبوا غير تنديروا حتى باش نشوفوا واش اليدين، تنديروها غير ورقه ونشوفوا تنحسبوا شحال دقه القلب، ماشي غير اللي جات عندنا ضعيفه تقولوا لا عندك الغده. كاين الفحص الطبي اللي تيوجهنا بان كاين واحد الافراز مفرط، تنقوموا اي قبل ما نطلبوا ليكوغرافي ما تنطلبوهاش، كان العرق خاوي تنطلبوا التيساج. يا خرجنا التيساج ناقص بلا قياس تنطلبوا لا سانتيغرافي اللي تتوري لنا عمل الغده. ليكوغرافي ما تتبيناش العمل ديال الغده، كل راديو كل فحص عنده علاج. لا سانتيغرافي تتبين لنا عمل الغده، هاد الغده اللي تاخذ اليود وتتحول الهرمونات، ديك اليود اللي تاخذ واش تتفيكسي بزاف واش تتفيكسي عادي، واش فهمتي واش عندها هيجان تجبر الغده كلها ايوا كلها حمراء كلها بزاف تيكون هيجان خدامه تتكون سخونه، ولا بعد المرات غير كره وحده فيها هي اللي خدامه ايوا توكسيك تتسمى نودول توكسيك. تنقوموا بعدا غير بالتيساج، ويا كان ناخذ التيساج بعض المرات فعلت لي يكون ما بين 0.50 حتى ل 5 تنجبروا فيه 0.001. اشنو هذا؟ راه هاد الغده راه تعدات القانون ديالها. ديك الساعه تنطلبوا لا سانتيغرافي باش نعرفوا شنو كاين، ما تنطلبوش ليكوغرافي يا كان التيساج نورمال ياك والمراه عندها كره، هذا هو فاش نطلبوا الفحص بالصدى. ديك الساعه ما تنطلبوش كاع لا سانتيغرافي، ما عندنا علاش تنطلبوا غير ليكوغرافي باش يعطينا واش كاينه كره واش كاينين جوج شنو هي واش مزيانه شحال فيها. الغده شنو قلت بحر، يخص الانسان يعرف كيفاش يتعامل معها. تيجيو عندي مخربقين قلت الراديويات وقلت لي سانتيغرافي وليكوغرافي والتيساج ما عندناش هادشي كامل. هذا هو هاد الضجه اللي قايمه كامله، خصنا حنا المرضى نفسروا لهم هاد الضجه اللي قايمه كاينه ما عندناش. راه بسيطه، يمشي لواحد عند الطبيب ديالو يتشاور معاه يسمع النصائح اللي تيعطوا له ويثق في الطبيب ديالو. واخا يا بعدا يكون اختصاصي ماشي لا بد ما يكون الطبيب ديال الجراحه ديال العنق تيشوف من الهرمونات، تيشوف الطب العام حتى هما تعرفوا في هذا الشيء، تيكون تيشوف الجراحه وكل واحد تعطي الراي ديالو. واخا لا يكون شويه ديال هذا. قالت لي سقساتني واش الليفوتيروكس هو اللي كنضت عليه الضجه في فرنسا. نضت الضجه في فرنسا ولكن اختي ما عرفت انا علاش، حيت كانوا بدلوا لهم ليفوتيروكس اللي تيتباع بواحد واحد الدواء اللي متجانس بحال، وكانت نضت الضجه حيت النساء اللي خداوه بداو تيتشكوا من بعض الاعراض ودابا رجعوا لليفوتيروكس. بحال اللي حنا عندنا كان عندنا ملي تيكون فرط كنا تنعطيو ميوميركازول. واحد الوقت تقطع كان تيتقطع ويجي كانت واش وزاره الصحه منعت الدخول ديالو الله اعلم، حنا ما تنعرفوش هادشي. بدينا نعطيو فعاوتو ديمازول والنيوميركازول باقي كاين في فرنسا باقي تيعطيوه، ولكن المغرب ما بقاش يدخلوا. علاش؟ هذيك الشيء عاوتاني وزاره الصحه لها راي في هادشي. دابا تنعطيو ديمازول فعاوتو نيوميركازول. اذا ليفوتيروكس ديال فرنسا ما عرفت واش يكون بحال ديالنا ولا لا. كانت ناضت الضجه في فرنسا باش رجعوا الليفوتيروكس القديم، بحال اللي كانت ضجه كبيره كانت وقعت في فرنسا على لي فاكسان على اللقاحات ديال الطفل. ناضت الضجه باش يرجعوا اللقاحات ديال ديتيكوك اللي كنا حنا تنديرو قديمين، ويجيو له هاد قوه اللقاحات اللي بعض المرات تتسبب في الوفيات وتتسبب في اعراض جانبيه. فرنسا ناضت الضجه على هادشي. دونك الاطفال واش عنده هذا المرض حيت عنده النحافه بحال اللي قلت لك قبيله تيبقى من اختصاص الطفل. هذا ما يمكنناش الطفل عنده النحافه نقولوا له عندك الغده. الطفل يتعطل في النمو كنرقيو وتعطل في النمو ماشي غير في النمو ديالو كله، ما هذا كاين تنقوموا باجراءات تنقوموا باش نشوفوا السن ديالو مع السن القانوني. شنو هو السن القانوني؟ بحال دابا عنده 8 سنين تنديروا راديو ديال العظامات ديال اليدين، تيخصنا في 6 سنين يكون باين هاد العظم وهاد العظم وهاد العظم، وعلى حسبه نعطيو السن
السن ديالو هو، بحال دابا هو عنده 7 سنين ولكن عنده غير السن ديال 4 سنين، هذا النمو ما كاينش، فهمتيني. تنقوموا بالتحليل ديال هرمون النمو، تنقوموا بالتحليل ديال الكورتيزون في الدم، هذا تيكون واحد الفحص اجمالي، وتنبحثوا واش كاين خلل في الغده النخاميه، واش كاين خلل في الغده الدرقيه، واش كاين هذا زعما الطفل اللي ما تينموش دغيا وتيبقى غير ضعيف ديما ونحيف وداك الشيء، وبعد ما تيكون عامل وراثه تتجبر امو حتى هي هكاك وباه هكاك وخوتو قيوقين، ولا بعد ما تتجبر جدو اللي قيوق، وهذا تيكون عامل وراثي، ماشي اللي ضعيف ولكن تنجولو، ماشي جا ضعيف نقول له انت ضعيف تا ولدك ضعيف، لا، حتى حنا تنعاودوا نشوفوا بان داكشي ماشي طبيعي، ولي تبارك الله عنده 8 سنين واش تقول يلاه عنده 5 سنين، ماشي طبيعي. اذا تنقوموا بهذا الفحص، ولكن قلت لك الدور ديال طب الاطفال زعما في الاكثريه فينا. بعد ما تيجوني انا على باش يجيو له الحلقه وتنشوف النمو ديالو ماشي هو هذا، واش لا عمرك شتي الطبيب تقول لي واش شافو، قال لي ما كاين مشكل وتقمنا بالتحليلات، حتى حنا تنديو هاد الملاحظات ماشي بلا ما يقولوها لنا الابوين. هذا قالك هذا من السيد من اسفي، قالك عنده نشاط في الهرمونات وتياخذ ديمازول وما جبر، وعنده احباط وعنده هذا ما تيقدر يدير والو وما شافش شي نتيجه، ما يمكنناش نقول له ديمازول واش قام بالدور ديالو ولا لا بلا ما نشوفوا التيساج. ياك انت تاخذ ديمازول التيساج ديالك مقاد ولا سانتيغرافي ديالك مقاده، اذا هذا الاحباط وهذا الشيء ما عنده علاقه بالغده، ماشي حنا كلشي اللي وقع بالغده، يمكن عامل نفساني، يمكن قالك تناخذ ديمازول ما داير لي والو، تنحس ديما باحباط وديما ما قاد ندير والو، ديما السيد تعيلي باش قلت له الله يشافيك تياخذ ديمازول وما قالش شحال المقدار وما قالش شحال التيساج. دونك الاسئله ملي تكون ما يمكنناش نجاوب، هي كانت اسئله ما كاملاش، ما نستافدوا ما يستافد اللي وضع السؤال اللي حنا اللي تنعطيو الاجوبه. واحد قالك عنده الغده الدرقيه صغيره، ما عندها حتى شي دور، كل واحد بحال اللي عينو كبار بحال اللي عينو صغار بحال الغده، هي الحجم ديالها في الكبر ديالها حتى خصها تكون ما بين 3 سنتيمتر حتى 83 حتى كنا نقولوا حتى 4 ديال السنتيمتر الحجم الطبيعي، ولكن ماشي غير الحجم حتى الكتله، ولكن هي كانت صغيره وخدامه، ما عندنا خدامه ما نديروها، ما تيمكن بعد ما تيكون تضخم بعد ما تنقلبوا تنجبروها كبيره شويه غير هكا، ولا غير تنكون تنشوف الواحد تتسمى اونبرانت، تتبان لك لونبرانت ديالها اللي ما خصكش تشوف، سيرتو ملي تيكون واحد ضعيف باقي السمين ما تشوفوش، تتشوف غير عاطيه لونبرانت ديالها تحت الجلد، تدير لوكوغرافي تتقول لك ليجير هيبرتروفي تيساج نورمال، نعم كش ندير لها اوموجين مزيانه ما فيها حتى خلل، الشكل ديالها مزيان، وهي غير شويه كبيره في الحجم ديالها، التيساج نورمال ما عندنا ما نديرو لها، تي 4 تي 3 نورمال ما عندنا ما نديرو لها، الحجم ديالها هكاك ما عندنا ما نديرو لها. هذا احمد الحجامي تاع اللي ماشي مغربي، قالك ما فهم والو حتى نهضر بسرعه، ماشي السرعه اللي ما جعلتكش تفهم، تنحاولوا ندويو بالعاميه المغربيه هي اللي ما خلاتكش تفهم. هذا احمد الهجامي كان عنده شي اسئله يوضعهم، قالك هو عنده غده نشيطه وبها عقد، واخا عقد وداير لا سانتيغراف، دابا انا شنو اللي بغيت نفسرو، قالك غده نشيطه وبها عقد، واش تنصحوا بالجراحه ولا لا؟ حنا ملي تكون غده نشيطه وبها العقد تنحاولوا ما امكن باش نعطيو غير الهرمونات باش نردوها فيها، ولكن خص الانسان يفهم هاد العقد عاود. احنا دوينا على الغده الدرقيه اللي فيها عقد بلا ما يكون فيها خلل في الهرمونات، هذيك اللي تستدعي الاستئصال عند الحاجه، يا كانت كبيره ولا كان ديك الكلاسيفيكاسيون اللي ولينا ديال التيغاد اللي دوينا عليها ديك النهار تتعطينا تيغاد 4 تيغاد 5 هذاك تنال، ولكن كاين الغده الدرقيه اللي تيكون فيها افراز كثير وتتكون هي كلها فيها الافراز كثير، هذه الاكثريه الاحيان بالهرمونات تترجع لمجراها الطبيعي، ولكن هي كانت مالادي دو باز دو فيها افراز كبير وكبيره والعينين خارجين تتسمى توكسيك، وما نفعش الادويه تندوزو للجراحه، تنحاولوا ما امكن، ولكن ما تندوزو الجراحه حتى تتبرد، ما يمكنلكش تدوز الجراحه وهي سخونه تيساش ناقصه بزاف، ولا تيبقى الطبيب ديال الهرمونات يحاول يبردها مزيان باش عاد حنا تندوزو الجراحه ديالها، حيت كانت سخونه الجراحه تكون صعيبه،
بزاف تتكون صعيبه حتى يكون جريان الدم ويكون يمكن يكونوا واحد العواقب من بعد الجراحه. دوك تنحاولوا حتى تكون تتسمى اوتيرويدي. اوتيرويدي هي ماشي سخونه ماشي بارده عاديه. هنا هاد السيد الحجاميه كانوا عنده عقد نشيطه، بعد ما غتبنت الحرام الغدد ديك العقد تيخدموا بوحدهم، تدير سانتيغرافي ما تتجبرش الحس ديال الغده ما بايناش، ولكن ديك العقد هما اللي باينين تيتسموا توكسيك. هادوك يا ما تيكونوا هما اللي تيستدعيو الجراحه في اغلب الاحيان، حيت ما تيبغوش ينفعوا فيهم العلاج بالهرمونات. واخا ياخذ ديمازول ديك التوكسيك ديك الكرات هما سخان ايوا خدامين تنعطيو الجراحه. زعما هادي لانه دول التوكسيك الاكثريه تيكونوا بالجراحه، والسانتيغرافي هي اللي تتقول لنا واش النودي توكسيك ولا لا. تيكون تنعيطوا له توكسيك. بقولت لي تيكون توكسيك نعطي غير واحد يا جعل خاطرك كنمكن لك مي تندولا سانتيغرافي. دابا هي كانت الغده فيها افراز كثير على سانتيغرافي تنجبرها كلها حمراء كلها حمراء كلها واخده اليود وبزاف ايبر اكتيف، فهمتي؟ تتفيكسي بزاف، تنعيطوا لها ايبر فيكساسيون، تتفيكسي زعما تاخذ بزاف الهرمونات وخدامه. بعد ما غتمشي تنديروا هاد لا سانتيغرافي ما تيبان لنا والو، تتبان لنا كره توكسيك. خدات هي هاد خدات الغده قتلاتها، ما بقاتش خدامه، غير هي اللي خدامه، فهمتي؟ ما تيبانش كاع هاد ليماج، تتبان لك غير هادي، فهمتي؟ تتسمى نودي توكسيك. هذه الاغلبيه ديال الاحيان تيكون الجراحه. نودي توكسيك صعيب باش يداوى بالهرمونات، صعيب. توكسيك ود الحرام تياخذ الهرمونات ديالو. وحده قالت لك واش الخمول تيعطي تيأدي بالسمنه. معلوم الخمول تيأدي بالسمنه حيت هي الهرمونات عندها دور في الاحراق ديال في الميتابوليزم دوباز اللي تنعيطوا لها حنا عمليه البيض. الميتابوليزم دوباز هي اللي ميتابوليزم دوباز العمليه هي حرق ماشي الحرق الكربوهيدرات، حرق طاقه مثل حنا ناكلو تيكون عندنا شنو نعيطوا لها لي كالوري. دوك عندها دور في احراق هاد لي كالوري. هي كانت خامله، هاد الهرمونات ما كاينينش بطريقه كافيه، ما تتحققش الكالوري تيؤدي السمنه. زعما حاجه معروفه عند الخمول بان غتكون سمنه مفرطه زعما زايده على القانون. هذه فاطمه العالمي قالت لك هي جولات النصف ديال الغده وتاخذ لي فوتوروكس. ما تنعطيوهاش، كان تيساج نورمال. عاد ملي تنجولو النص ديال الغده، النصف الاخر تيقوم بالدور ديالو، بحال ملي تنجولو الكليه الاخرى تقوم بالدور ديالها. بالهم تيوقع فيها تضخم شويه حيت تكثر عليها الخدمه، ولكن الكليه كافيه تقوم بالدور ديال الكليتين. هكاك حنا ملي تنجولو النص يكون الفحص بانه حامض ما فيها حتى حاجه، وتنخليو النصف الاخر. ديك النصف الاخر تيقوم بالمهمه ديالو. راه واخا تاخذ لي فوتوروكس ما تمنعش بان النصف الاخر يمكن بعد واحد السنين يتصاب حتى هو بواحد العقده واحد الورم. هنا فاش قلت كانوا تيعطيو باش النصف الاخر ما يتصابش، ما الدراسات اكدت بان ما لا دخل للفوتوروكس باش نمنعوا واحد الورم باش يكون في الجهه الاخرى.